لان دماغك علميا مش هتبقى بتتعامل مع كلمه فاشل في السياق ده بس، هي بتبقى واخده كلمه فاشل ايه؟ عنوان حياتك. اي فكره بادئه بكلمه هو او هي افتراض من قبل ما تروح حصل. طب بالنسبه لافكاري هي كلها حقيقيه ولا كلها افتراضيه؟ هي كده وكده. يعني حضرتك ممكن تبقى قايل لنفسك جمله انت اصلا فاشل والمشروع ده مش بتاعك، دي حقيقه ولا افتراض؟ بس كده. فانت هتروح جاي قايل لي بناء على ان انا جربت 5 مرات الموضوع ده وسالت اكتر من استشاري لقيت انه ده مش مناسب ليا، هقول لك امين. انما لما تقول لي انا فاشل مش نافع في الموضوع ده، هقول لك افتراض. ليه بقى؟ لان دماغك علميا مش هتبقى بتتعامل مع كلمه فاشل في السياق ده بس، هي بتبقى واخده كلمه فاشل ايه؟ عنوان حياتك. فهل انت بقى في المشروع ده يا مهاب هل انت كنت فاشل حقيقي فيه؟ هتقول لي لا ما كنتش فاشل. اذا الجمله كانت محتاجه تتغير الصياغه بتاعتها، لان الصياغه دي بتقول ان هي افتراض. فممكن جمله واحده بس تغير كلمه في الصياغه بتاعتها تتحول لحقيقه، بس ستيل هي على الوضع بتاعها دي ايه؟ افتراضي، ودماغك بتتعامل على الوضع اللي هو قائم دلوقتي. فلذلك انا بقول لك في نهايه التمرين ده هتاخد قرار، اما انت ايه محتاج تغيره، ايه محتاج تطوره، ايه محتاج تدلته. فمن ضمن الحاجات اللي هتاخدها انا محتاج اغير الصياغه دي عن نفسي، انا محتاج ادلت الصياغه دي عن نفسي، انا محتاج ابديت ده عن نفسي. انا من 10 سنين ما كنتش بعرف اعمل ده، بس انا بقيت بعرف اعمله، بس لسه دماغك مسجله انه من 10 سنين انت مش بتعرف تعمله. ده عشان اعدل الحاجات اللي موجوده في الذاكره عندي. برافو عليكي. فتقومي تعملي ايه لما ده يتكرر مره تانية؟ هتحسي بمشاعر مختلفه عشان عملتي ابديت او عملتي تغيير او دلتي، وكانك بتنقي الذاكره الفكريه اللي موجوده جوه دماغك، بتعملي لها ابديت.